وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام عن ابن جريج قال أخبرني عبيد الله بن عمر عن أبي مالك وعن عمر بن الخطاب قال كان قال للمهاجرين الأولين 4,000 في أربعة وقال ابن عمر 3,000 وخمسمائة فقيل له ومن المهاجرين فلما قصروا من 4,000 فقال إنما هاجر به أبواه يقول ليس هو فمن هاجر بنفسه وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن ربان قال كانا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن الأعمش قال سمعت شقيق بن سلمة قال حدثنا ربان قال هذا لہجے کی ملاحت جب یاد آئے گی روئیں گے، لہجے کی ملاحت جب یاد آئے گی روئیں گے، تڑپائیں گے تیرے وہ اقوال حکیمانہ۔ لہجے کی ملاحت جب یاد آئے گی روئیں گے،